بداية حنكون عم نحكي عن المعايير الإنسانية. كثير بنسمع كلمة المعايير الإنسانية ودائما بنكون عم نسأل حالنا يا ترى كمنظمات عم تتدخل بالشأن الإنساني وعم تقدم مساعدات، هل عملنا يقع ضمن هامش المعايير الإنسانية أو لا؟ وهل يا ترى كل المنظمات بتكون عم تمعير عملها وعم تضع معايير إنسانية لتدخلاتها أو لا؟ المعايير الإنسانية بشكل رئيسي هو مصطلح بيوصف مجموع الإجراءات يلي بنكون عم نراعيها أثناء تدخلاتنا مع المجتمعات يلي عم نقدم لها المساعدة. كثير من المنظمات الدولية يلي عندها خبرة كثير قوية بالعمل على الأرض والتدخل مع المجتمعات الأشد هشاشة حاولت إنه تعمم مجموعة من المعايير الإنسانية واللي هي بتضبط العمل الإنساني وبتتأكد إنه عم يحقق المعايير الدنيا يلي لازم نكون عم نراعيها كمنظمات عم تشتغل مع المجتمعات اللي عم نتدخل فيها. بشكل رئيسي في معايير سفير واللي كلياتنا بنكون عم نسمع فيها كمنظمات واللي هي بتحدد المعايير الدنيا للتدخل بمجال المياه والإصحاح، بمجال الأمن الغذائي، بمجال المأوى والمستوطنات، وبمجال المساعدة الصحية. كمان واحد من التعميمات الرئيسية واللي تصدر عالميا واللي هو بيوصف كمان معايير الدنيا يلي لازم نكون عم نراعيها كمنظمات عم تتدخل لتقدم مساعدات لمجتمعات ثانية، واللي هو تعميم الحماية. تعميم الحماية بشكل رئيسي قائم على 4 مبادئ حنكون عم نحكي فيهم تباعا. هدول ال4 مبادئ هن السلامة والكرامة، الوصول الفعال، قابلية المساءلة، والمشاركة والتمكين. حنبلش بالسلامة والكرامة. السلامة والكرامة بشكل رئيسي ممكن يعيقها العديد من الصعوبات اللي ممكن تمنع المستفيدين عم نقدم لهم خدماتنا من انه يكون متوفر لهم وصول آمن للخدمات اللي نحن عم نقدمها. السلامة ممكن تعيقها مجموعة من التهديدات مثل العنف والإكراه اللي ممكن تخلي المستفيدين غير آمنين لما عم يحاولوا يصلوا لحتى يكونوا عم يوصلوا لخدماتنا أو لما نحن عم نقدم لهم هذه الخدمات. مثال على ذلك بأنه يكون نقطة التوزيع اللي عم توزع المساعدات بالمخيمات اللي عم نتدخل فيها هي بمنطقة ظلام أو ما فيها إنارة أو بعيدة عن الخيام أو بعيدة عن المأوى اللي ساكنين فيه المستفيدين. كل هذه النقاط ممكن تعرض سلامة المستفيدين لما عم ياخذوا المساعدات للخطر، وهيدي النقطة لازم نكون نحن عم نراعيها أثناء تدخلاتنا. كمان ممكن تعيقها مجموعة من الصعوبات مثل عدم السرية أو عدم الخصوصية أو الإكراه، مثل إنه نكون عم نصور المستفيد وهو عم يستلم المساعدات المادية أو المساعدات العينية ونحن عم نكون عم نوضح شخصيته أو عم نوضح صورته أو عم نصور وشه. هذا الشيء بيعرض خصوصية المستفيد وكرامته للانتهاك، وهيدا ثاني نقطة بتعميم الحماية نحن يفترض كمنظمات عم تتدخل انه نكون عم نحاول نتلافاها ونبعد عنها. ثاني مبدأ من مبادئ تعميم الحماية واللي حنكون عم نحكي عنه هو الوصول الآمن والفعال. ضمن الوصول الآمن والفعال بنقول بأنه لازم الوصول يكون متاح بكميات وجودة مناسبة لجميع المستفيدين، لازم يكون مقدم وفق الحاجة بدون تمييز ما الأشخاص اللي من طائفة معينة أو من مرجعية معينة ممكن يوصلوا أكثر من الأشخاص اللي من طائفة ثانية أو مرجعية ثانية. لازم يكون الوصول ضمن نطاق آمن وما بيعرض حياة أو كرامة المستفيدين لأي خطر، لازم يكون معروف لجميع المستفيدين يلي بيهمهم إنه يوصلوا له، ولازم إنه يكون متصل ثقافياً واجتماعياً مع المجتمع اللي عم نقدم له، ولازم ما يكون عم يكسر الثقافة أو التابويات يلي هي موجودة ضمن هذا المجتمع. بالإضافة لأن المساعدات اللي عم نقدمها لازم تكون قابلة للوصول من الناحية المادية والاقتصادية، والمستفيدين ما بيتكبدوا عناء مادي لحتى يكونوا عم يقدروا يوصلوا لخدماتنا مثل مواصلات مكلفة أو أي تكلفة مادية أخرى ثانية بتمنعهم عن أن يكونوا عم يوصلوا لخدماتنا. ثالث مبدأ من مبادئ تعميم الحماية هو القابلية للمساءلة. ضمن القابلية للمساءلة بنقول بأنه نحن كمنظمات عم تقدم مساعدات للمجتمعات الأشد هشاشة وأشد تضرراً، لازم أنه ننشئ آليات فعالة للتقييم وللمساءلة، بالإضافة لأنه نوفر منصة ومساحة كاملة لحتى يكونوا المستفيدين عم يخبرونا شكويهم وعم يبدوا مخاوفهم، واللي بتساعدنا لقدام أنه نأقلم تدخلاتنا المقبلة بما يلائم مخاوف وشكاوى المستفيدين. رابع مبدأ من مبادئ تعميم الحماية واللي حنكون عم نحكي عنه هو المشاركة والتمكين. ضمن المشاركة والتمكين بنقصد بأنه تدخلاتنا لازم تشكل دافع لحماية ذاتية عند المستفيدين، لازم تخليهم يسعوا لتغيير الواقع يلي عم يخليهم يتطلبوا مساعدات، وما يشكل عندهم رغبة بالاعتماد على المنظمات اللي عم تقدم لهم هيدي المساعدات وتقاعس عن العمل والسعي لتغيير الواقع السيء اللي هن فيه. بالنهاية حنكون عم نحكي اليوم نحن كمنظمات عم تتدخل
بالشأن الإنساني وعم تقدم عمل إنساني للمستفيدين، كيف بدنا نكون عم نطبق مبادئ تعميم الحماية وكيف ممكن نراعيها؟ بشكل رئيسي النقطة الأهم بأننا نعرف كلياتنا كجهات عاملة بالعمل الإنساني بأنه لنا دور هام وفعال بتعميم مبادئ الحماية وبمراعاتها أثناء عملنا. ثانياً، المناشدة الموحدة وتعميم شكل المساعدة يلي مجتمع معين محتاجه ضمن شبكة المنظمات والجمعيات اللي عم تتدخل مع نفس المجتمع هو نقطة جدا هامة، كرمال ما يكون كل منظمة أو كل جمعية عم تقدم تدخل بدون ما تراعي التدخلات اللي عم تقدمها المنظمات أو الجمعيات الثانية، وكل جمعية عم تقدم مساعدة من شكل معين، ويمكن يكونوا عم يقدموا مساعدة من نفس النوع لنفس المجتمع وما يكون هذا الشيء مبني على احتياجات واقعية لهذا المجتمع. كلياتنا قادرين بانه نكون عم نعمم مبادئ الحمايه بعملنا، قادرين انه نكون عم نراعيهم ميدانيا، قادرين بانه نخبر فيهم فرق المتطوعين وفرق الجواله اللي عم تكون موجوده على الارض وعم تحتك يوميا مع المستفيدين، قادرين انه نخبرهم ونوعيهم ونرفع مستوى الوعي عندهم حول اهميه انه تكون تدخلاتنا اللي عم نكون فيها عم تقدم مشاركه وتمكين حقيقيين للمجتمعات يلي عم نتدخل فيها.